السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nos chers élèves, j'espère que vous allez bien. Je sais راكم مع stress، مع الضغط، مع الاختبارات. ان شاء الله تكونوا هاد النهارين خدمتوا زين في المواد اللي فاتت لحد الاثنين، ونبداو مباشرة في صلب الموضوع. مراجعة راح تكون ما كمش راح تلقاو بلاصة واحدة أخرى، مراجعة وين رايحين نشوفوا قدوة اختبار الباك كيفاش راح يطيح لك. بطبيعة الحال مش راح نتوقعوا الموضوع، ولكن الأسئلة الأكثر تداولا في مواضيع البكالوريا خاصة الأخيرة، والأسئلة النادرة وكيفية التعامل معها. Donc هنا ندخلوا في صلب الموضوع مباشرة، نبداو بال le texte d'histoire ولا النص التاريخي اللي 99.99 تقدر تقول بالمية 100% يطيح في ال bac، jamais ما طاحش، d'accord. Donc هنايا الحاجة الزينة في le texte d'histoire ديما يحكي لي على حاجة يسموها la révolution du 1 نوفمبر 1954 ولا الثورة الجزائرية 1954، d'accord. La révolution راح نحن نشوفوا المواضيع اللي متعلقه ب la révolution algérienne، d'accord. Donc كيما في الكلمة 99.99% راك راح تلاقى بها قدوة donc في الاختبار تاع الفرنسية la révolution، OK. صح، نشوفوا المواضيع اللي متعلقه بها، مثلا les massacres du 8 ماي 1945، وهي المواضيع الاكثر تداولا في الباك، ظلها مرة ما طاحتش، دولت ياسر في ليسيات كبار في المواضيع نتاع ال bac blanc. Les massacres du 8 ماي 1945 والله مجازر 8 ماي 1945. نقدروا نقولوا ما كانتش مجازر فقط، les massacres كانت des génocides ولا génocide. Génocide هذه الكلمة معناتها ابادة تقريبا، هي synonyme ولا mot proche تاع le mot massacre، d'accord. صح، ثاني واش نقدروا نشوفوا l'indépendance et la liberté اللي هما الاستقلال والحرية اللي كان في 5 جويلية 1962. Les attentats هما الهجومات ولا الكمائن، الهجومات qui se fait ou bien الهجومات اللي ينداروا à travers les explosions des bombes. اش معناتها explosion des bombes؟ تفجير قنابل. تقدر ديرها الجزائر راح يكون acte de résistance، معناتها مقاومه، اذا درتها فرنسا c'est un crime. Crime مش معناتها من الكلمات الاكثر تداولا، درك نزيدو نشوفوها، هي جريمه، OK. La guerre mondiale قادر يحكي لك عليها la première guerre mondiale كيما الباك تاع 2018، ولا كفكرة ثانوية la guerre deuxième mondiale ولا la deuxième guerre mondiale اللي هنا في الجزائر كملت ب les massacres اللي كانت قضات في 1945، الاخرى قضات في 1918. La torture اللي هو التعذيب، un thème fréquent، اذا ما طاحش هو قادر يطيح ككلمة ثانوية، la torture اللي هو التعذيب، d'accord. L'exécution et la guillotine، l'exécution هو الاعدام، واحدة من les crimes اللي كدير فيهم فرنسا، و la guillotine اللي هي المقصله اللي تقطع هذيك الراس، qui découpe la tête، المقصله اللي طاحت العام اللي فات بالنسبة لشعبه تاع اللغات، ممكن تتكرر شعبه تاع الادب ولا شعبه تاع العلم ككلمة ولا كموضوع. Les bombes nucléaires، ça fait longtemps ما طاحتش هذه les bombes nucléaires ولا les essais nucléaires، donc ولا les bombes atomiques، خاصة في المدينة تاع رقان، le sud algérien، واحدة من les crimes اللي دارتهم فرنسا هنايا في الجزائر. الحاجة الاخرى اللي قادر نقدر ثاني نقول لهم les armes de destruction massive، اسلحة الدمار الشامل. عندك ثاني l'OAS. L'OAS هذه المنظمة السرية ولا المنظمة السرية اللي دارها un général français اللي دار des exécutions، اعدامات و des attentats ما بين الاتفاقية تاع ايفيان وما بين الاستقلال الفعلي تاع الجزائر ولا l'indépendance de l'Algérie. L'OAS كانت تخدم بزاف les attentats. L'OAS اللي هي المنظمة الخاصة اللي كانت normalement قبل الثورة ومن اللي ساهموا من تفجير تاع الثورة. Donc l'OAS تاع فرنسا c'est une organisation criminelle، منظمة مجرمه، و l'OAS تاع الجزائر. Les attaques هما الهجومات كيما العام اللي فات les attaques du nord constantinois. صح، نروح نشوفوا دوكا la lutte politique، الكفاح السياسي. La lutte politique، الكفاح السياسي، الكفاح السلمي، d'accord. Donc هنا راح يتجسد لي في الكلمة تاع l'internationalisation، واحد من اكثر les thèmes fréquents في ال bac. L'internationalisation معناتها تدويل القضية الجزائريه، d'accord. La cause algérienne هي القضية الجزائريه. L'internationalisation de la cause algérienne هي نفسها faire entendre la voix، اسماع الصوت، هي faire connaître la cause ولا التعريف بالقضية. هنا الجزائريين داروها ومارسوها بشده في اطار la lutte politique ولا الكفاح السياسي. من اجل واش؟ Pour avoir de soutien. Soutien واش معناتها؟ مساندة ولا دعم، soit moral باش يديروا pression على فرنسا، soit matériel باش يجيبوا l'argent، دراهم، وباش يجيبوا ثاني les armes. Les armes معناتها السلاح. La grève، اضرابات، thème مرشح بزاف، خاصة le thème تاع la grève تاع 27، le 27 فيفريي 1957 ولا la grève de 8 jours، اضراب 8 ايام اللي داروه les commerçants. Les commerçants معناتها التجار، d'accord، التجار. عندك les manifestations، المظاهرات، كان المظاهرات تاع 11 اكتوبر، 17 اكتوبر، 11 ديسمبر. Le congrès، المؤتمر، اشهر المؤتمرات اللي قادر يحكي لك عليها. Le congrès de la Soummam، مؤتمر صومام، OK، كفكرة ثانوية او كفكرة اساسيه. كفكرة ثانوية طاح بزاف في الباك، كفكرة اساسية jamais طاح. Et les accords d'Évian ولا اتفاقية ايفيان اللي نتج عليهم cessez-le-feu. Cessez-le-feu معناتها وقف اطلاق النار، jamais طاحت في الباك، صح كفكرة طيح. و l'autodétermination، حق تقرير المصير، l'autodétermination، حق تقرير المصير اللي وين الجزائريين فوتاو oui ولا non pour l'indépendance de l'Algérie. قادر يحكيك على un personnage، وهذاك personnage soit يكون algérien، bien sûr راح يكون عبد زين، d'accord، كيما le colonel اميروش ولا محمد العربي بن مهيدي. قادر يحكي لك على un Français اللي قادر يكون عبد شين، والله فكرة متداوله بشده في البكالوريا، اللي يحكي لك على un Français qui a soutenu la cause algérienne، معناتها عبد زين اللي ساند القضية الجزائريه، كيما le cas تاع العام اللي فات. صح، عندك ثاني نروح نشوفوا هنايا les franges de la société. اش عندك؟ Les femmes، النساء، les étudiants، الطلاب، les paysans اللي هما الفلاحين، sportifs، رياضيين، والمساهمة تاعهم في تدوير القضية الجزائريه، parce que اذا حكاك على les sportifs معناتها يحكيك على l'internationalisation de la cause، les artistes، الفنانين، la même chose، l'internationalisation، et les commerçants، التجار، l'argent وكيفاش فورناو الثورة بالدراهم وب les grèves وهذا soit. عندك les enfants، الاطفال، تام jamais طاح في الباك، pourtant ديما نرشحو بصح jamais طاح في الباك. Les enfants ولا يحكيك على طبقه وقت اخرى من les enfants اللي هما les scouts. Les scouts و les jeunes algériens هما الكشافه الجزائريه، الكشافه الجزائريه، les Scouts musulmans algériens، SMA، والدور تاعها في تكوين génération اللي راح تدافع الجزائر من بعد. OK، عندنا ثاني GPA، هي gouvernement provisoire algérien ولا algérien، الحكومة المؤقتة الجزائرية. هنا دينا un coup d'œil ولا لمحه خفيفة على كيفاش مواضيع طيح لك حاجة كيما هاك ولا حاجة قريبه ليها. صح، نروح directement للب تاعنا ولا المواضيع اللي الاسئلة اللي طيح، نتعلموا كيفاش نتعاملوا معها غدوه، كيفاش تجيك les questions هذونا، parce que مش راح نركزوا على ال grammaire. هذه ال grammaire اذا طاحت عليها نص نقطة والله max نقطة ونص، نادرة ياسر هي la grammaire، نادرة ياسر. اذا حبيت تفرجها راه disponible في la chaîne YouTube نتاعي، واذا حبيت تدي فكرة ثانية على هذونا راك راح تلقاهم في la chaîne YouTube تاعي باش تتوسع المواضيع اللي تقدر تطيح في texte d'histoire. صح، نبداو directement في le thème. صح، le thème s'il vous plaît. عندك le thème لازم تعرفوا نتايا، وكاين une question autour le thème. كيفاش نعرف انا le thème؟ انا هذايا le mot répétitif. Ça veut dire quoi répétitif؟ Répétitif هي المتكرره، الكلمة الاكثر تكرارا وين؟ في le texte ولا le titre، العنوان، ولا les questions. ثاني les questions وين نلقاها بزاف؟ في les questions نلقاها، في le titre نلقاها، في le texte. هنايا نعرف بلي هذاك هو le thème تاعي. OK، c'est-à-dire ماذا بك تبدا تسوليني على les mots هذونا. OK، le thème هنا راح يجيك عليه une question. Une question قال par exemple، نعطيك مثال تاع باك تاع 2023 و les stratégies اللي تعامل معاه. Donc معليش، هي عليه نقطة بالنسبة للغات، نقطة ونص بالنسبة للعلوم الادبيين. صح، la stratégie الاولى قلنا هي الكلمات الاكثر تكرارا في النص. قال مثلا الباك تاع 2023 اكثر كلمة متكررة مع le champ lexical تاعها plus le champ lexical. Champ lexical اش معناتها؟ الحقل الدلالي، champ lexical. صح، نديروا حنا الموضوع ولا الفكرة تاع باك 2023 شعبه تاع لغات، اكثر كلمة متكررة كانت les étudiants، étudiantes، مع les lycéens. Les lycéens معناتها طلاب الثانويه، مع ثاني les jeunes، الشباب، مع l'école. خلاص، c'est bon، معناتها ال texte تاعي يحكي على les étudiants. عطاني الخيارات، قال لي l'engagement، باش نكتبهم باختصار برك، l'engagement de personnel de santé معناتها قطاع الصحه، l'engagement de paysans معناتها الفلاحين، و l'engagement des étudiants. Étudiants معناتها التلاميذ، étudiantes. هنا c'est facile، اكثر كلمة تتخيرات تدي la note تاعها، parce que علاش؟ هي اكثر كلمة تخير، automatiquement قد تشوف les étudiants تروح تخيرها directe، باينين خاطيين. L'autre méthode اللي ديرها، donc الاسئلة تاع الخيارات هذونا toujours y a des méthodes، d'accord. انا كي داخل اللعبه، اذا فهمت على اي حال وقدرت ال vocabulaire تاعك، الرصيد اللغوي تاعك يلحقك، راك تفرح ياسر كاع، parce que كي راك تعقب في اختبار تاع لغة عربية سنة اولى وثانيه متوسط. Le problème si on n'arrive pas à comprendre، ما نقدروش، الرصيد اللغوي ما يلحقناش، و c'est ça le cas تاع la majorité تاع les élèves en Algérie، d'accord. صح، ال méthode الزوجة هي éliminer les fausses réponses. واحد النص باك تاع 2021 كان يحكي على une infirmière، تفكروا زين الكلمة infirmière معناتها ممرضه، d'accord. وهذيك الممرضة اسمها مليكة قايد، مليكة قايد. OK، وعطاني في الخيارات l'engagement ou bien la bataille menée par le colonel Amirouche، le colonel Amirouche. OK، وعطاني ثاني la. Tenue du congrès de Soummam, معناتها مؤتمر صومام, du congrès de la Soummam. وعطاني ثاني l'engagement d'une combattante algérienne. L'engagement d'une combattante algérienne. صح، هنايا بالنسبه للتلاميذ اللي راهم فاهم، قلنا يحكي على فلانه اسمها مليكه قايد qui était une infirmière، ممرضه. صح، la bataille menée par le colonel عميروش، انا يحشيها لك، هذه راه متكرره ياسر في النص، mais non, c'est pas la bonne réponse، ماشي الاجابه الصحيحه، d'accord؟ ماشي هذه الاجابه الصحيحه، parce que علاش؟ ماهيش مليكه قايد. هذه هي le congrès de Soummam، مؤتمر صومام، ماهيش الاجابه الصحيحه. soit فهمت هذه ولا مش هذه، ما فهمتهاش، donc هي تقعد لي الاجابه الصحيحه، d'accord؟ صح، la stratégie الثالثه rapidement. La troisième stratégie هنايا في le thème, c'est quoi؟ تاع ال avant وال après. شوف، كاين واحد les textes اللي يتبعوا l'ordre chronologique، ودرك نزيدو نشوفوهم على جهه، d'accord؟ Donc هنايا كي يعطيك avant, après، خاصة يقول لي la révolution, la révolution ولا la guerre de l'Algérie ولا حاجة كيما هكا، avant, après، وعندك pendant خلال اللي هي نفسها durant خلال ولا dans في، OK؟ ديما les textes هذونا، ديما les textes هذونا ماكش راح تخير avant وحدها، ماكش راح تخير après وحدها، ماكش راح تخير pendant وحدها. 99 100% في ال bac، les bacs اللي طاحوا لي فات، حوالي خمس باكات، ديما يركز لي على avant و pendant، d'accord؟ Avant et pendant، ماشي avant après, avant et pendant، d'accord؟ Parce que علاش ديما يدير compare؟ قال par exemple bac تاع 2023 العلميين وباك تاع 2017 لغات. تاع 2017 لغات تحكي على les femmes algériennes قبل الثوره وخلال الثوره، وباك تاع 2023 les scientifiques كان يحكي على les paysans الفلاحين قبل وخلال الثوره، وباك تاع 2020 كان يحكي حتى ماشي قبل الثوره وبعد الثوره، mais la mort du colonel عميروش وكيفاش حكاها بن عمو le secrétaire نتاعو حمو عميروش، كان قبل لا يتفرج فيلم وبعد ما تفرج فيلم اللي فكروا فيه هكا et ça marche, d'accord؟ ديما تخير avant et pendant. نروحوا une autre question cruciale, très importante, qui sera présente dans le bac demain ان شاء الله. راح تكون في الباك هاد la question, d'accord؟ اذا ما طاحتش في الباك راح تصير في ال compte rendu، هذه على ضمانتي انا. La visée communicative. انا شفنا le thème، كيفاش تخير le thème. صح، اذا جبتو صح، اذا جبتوش ما تبانيكيش، d'accord؟ Parce que quelquefois يصعبوا. درك نزيدو نشوفوا des stratégies وقت اخرين في d'autres questions اللي تعاونك فيها، d'accord؟ ما تبانيكيش، عادي، ما تستغلهاش في ال compte rendu، soit كنت صحيح 1000% ولا لا. هذيك الفكره اللي يعطيها لك، هذيك les trois choix، ما تستغلهمش. نعطيك ملاحظه وقت اخرى برك، ديما كي يعطيك ثلاثه يقول لك خير واحده، ça fait longtemps من 2019 يعطيك اربعه تخير زوج، تخير زوج. وهنا كي يعطيك ثلاثه، حكينا على les stratégies تاعها، كي يعطيك اربعه راح يقول لك recopier les deux bonnes réponses. ديما قرا راه مكتوب بالحامقه. Le respect de la consigne est essentiel, d'accord؟ Donc هنايا راك راح تلقى زوج يشبهوا لبعضهم وزوج يشبهوا لبعضهم. قال الاولى والثالثه يشبهوا لبعضهم والزوجه والرابعه يشبهوا لبعضهم. Donc تتخير يا الاولى والثالثه يا الزوجه والرابعه، soit في المعنى، soit في الحاجه ال positif, négatif، soit في الكلمات، OK؟ ديما طيح في الباك تقريبا من 2010 حتى 2019 وين حبسوا هاد la question تاع وين يعطيك اربع خيارات، OK؟ هذه بالنسبه لاربع خيارات، سواء كانت في synonymes، سواء كانت في la visée، سواء كانت في اي حاجه، d'accord؟ Donc نروحوا حنايا la visée communicative ولا l'intention communicative. قادر يعطيك les choix، قادر يعطيك انت les choix. هاد la question غير وجدتها، وجدها من درك و demain ان شاء الله راح تلقاها، OK؟ تبع معايا زين في زين. Donc هنايا نسموها la visée communicative, la visée communicative ولا l'intention ولا le but de l'auteur، ولا يقول لك l'auteur veut، الكاتب يريد، l'auteur veut، OK؟ صح، الحاجه الاولى on va dire تغير يجيك هذا ال texte، l'auteur، اذا كانت المراه تزيد لها e، veut informer، تعلم، هذه standard، de faits qui marquaient l'histoire de l'Algérie, qui marquait l'histoire de l'Algérie. الكاتبة حابة والله الكاتب حاب يمد لنا معلومات ولا حاب يعلمنا بحوايج متعلقه بتاريخ الجزائر، parce que généralement 99% نحكوا على l'histoire de l'Algérie. اذا خرجنا على l'histoire de l'Algérie، قال le cas exceptionnel bac 2017 وين حكى لنا على فيدل كاسترو، نقولوا l'histoire de Cuba parce que من كوبا. Mais je pense 90% راح يطيح لك على l'Algérie, parce que c'est ça ce qui existe dans le livre scolaire ولا le manuel scolaire. 99% يحكي على تاريخ الجزائر، d'accord. باش تزيد ال visée secondaire، هنا عندي هذه في احتمال انا كي نصحح capable نمد لك عليها les deux points تاعها ولا un point et demi ولا النقطة نتاعها، على حسب الشعبة نتاعك وعلى حسب التصحيح في ذاك العام. OK، صح. درك نزيد visée secondaire، كي نكمل راني راح نكتب انايا. واش تقول نتايا؟ et تزيد هذه dénoncer وتكتب الموضوع نتاعك، تكتب الموضوع تاعك هنا، تكتب le thème، لازم تعاود له le thème هنايا. dénoncer معناتها استنكار. وقتاش تقول استنكار؟ قاعد يحكي على crime، يا يحكي على جريمة دارها الاستعمار، يحكي على شخصية استعماريه، شخصية استعماريه دمرت ودار جرائم في الجزائر، d'accord. يا نقول informer et rendre hommage، وهي la visée la plus fréquente اللي تعاود في الباك بزاف، rendre hommage à، هاي singulier، au pluriel. وقتاش نقول انايا هذه؟ وقتاش كي يكون كاين تكريم، كي نقعد نحكي بطريقة ايجابية على شخص ما ولا شريحة من المجتمع ولا هيئة من الهيئات ولا من ذاك حتى منطقة مثلا من المناطق تاع الثوره. donc انا وقتاش نقول انا rendre hommage هذه؟ كيعود يحكي لي على واش؟ كيعود يحكي لي على شو يسموه، يحكي لي على شخصية جزائرية ولا فرنسيه. اذا كانت جزائرية بطبيعة الحال هي شخصية زينه، اذا كانت فرنسية فقط اذا ساندت la cause algérienne ولا دعمت القضية الجزائريه. شريحة من المجتمع، frange de la société، كيما الشرائح اللي شفناهم قبل، les étudiants، les femmes، les enfants، les scouts. لا هيئة كيما العام اللي فات la radio، ولا كيما قلت لكم اذا حكى لك على ال SMA، le scout musulman algérien، الكشافه الاسلامية الجزائريه، راح نقولوا هنايا rendre hommage. و dans des cas rares كيعاود يحكي على منطقة والطبيعة تاع المناطق هذاك. المناطق واش عندنا؟ l'Aurès، la Grande Kabylie، le nord constantinois قبلها شمال قسنطيني. l'Aurès هي الاوراس، la Grande Kabylie القبائل الكبرى، عندك l'Algérois ولا العاصمه، l'Oranie اللي هي وهران، d'accord. عندك et commémorer، نوعا ما مرشح، ça fait longtemps ما طاحتش حتى طاحت وكانت visée très secondaire العام اللي فات، بصح معليش. وفكرتوني، ما تنساش glorifier. glorifier معناتها تمجيد، جاية بينات هذونا. glorifier معناتها تمجيد، commémorer معناتها احياء ذكرى. اذا كان تاريخ المصدر هو نفسه تاريخ تاع الحدث اللي يحكي عليه ولا قريب ليه بنهار نهارين، OK، بطبيعة الحال مش في العام، هنا نعرفوا بها commémoration. قال يحكي على مظاهرات 17 اكتوبر، النص مكتوب في 15 و 16 و 17 و 18 اكتوبر في مكاش عام، OK، هذه هنا في الحالة نقولوا commémorer. وعندك التاليه، rapporter، رانا ديما ما تنساوش نزيدوها لهذه، et rapporter son témoignage. rapporter son témoignage، يسرد شهادته. كيفاش نعرف انا الشهادة هنايا؟ و deux، donc ça suffit شهاده. ومن بعد هنا كيفاش نعرف الشهاده؟ كي تلقى ال texte مليان ب je، nous، الضمائر اللي تابعين لهم، je، ma، mon، mes، et ça marche، d'accord. وعندي ثاني انايا في la visée communicative. في la visée communicative واش نقدر نعرف انايا ثاني؟ عندي واش نقدر نزيدو هنايا؟ تقدر تقول rapporter le témoignage. rapporter le témoignage de، وتكتب اسم الشاهد. هذه في حاله واش؟ في حاله اذا كان النص نتاعك كيما الباك تاع 2020 يبدا guillemets ويخلص ب guillemets من البديه. قال par exemple في الباك تاع 2020 كاتبين l'auteur محفوظ قداش، témoignage du colonel يوسف خطيب، شهادة الكولونيل يوسف خطيب. هنا معناتها يوسف خطيب هو اللي يهضر في النص ماشي محفوظ قداش، وهذه المعلومة لازم نذكرها في le compte rendu. زائد واش؟ زائد une autre chose اللي هو le témoignage، ولا زائد الكلمة تاع entretien. entretien، vérifie المعلومات اللي تلقى فيها. entretien معناتها مقابله صحفيه، OK، مقابله صحفية اللي هي سرد، نوع من انواع سرد شهادات. تلقى النص يبدا بقوسه ويخلص بقوسه، تلقاو تحت كاع في la source. donc هذول هما les visées communicatives. في حاله اذا ما عرفتش ولا تلفت لك ولا اصلا هذول ما يتقالوش، ما قدرت تقول حتى واحدة منهم، عادي يكتب هذه برك واكتب il s'agit de ولا il s'agit de، زيد هذه il s'agit de، يتعلق الامر به، واكتب الموضوع تاعك. يعني مثلا ما عرفتش تقول واحدة من هذول ولا جاتك صعيب، il y a des cas وين ما نقدرش نقولوهم. l'auteur veut informer de faits historiques، bien de faits qui marquaient l'histoire de l'Algérie، احداث ميزت تاريخ الجزائر، il s'agit de، يتعلق الامر به، تكتب الموضوع. واذا قدرت تزيد ماذا بك تزيد واحدة من هذونا: dénoncer جرائم ولا شخصية استعماريه، rendre hommage شخصية وشريحه من المجتمع وهي او منطقه، commémorer احياء ذكرى يعتمد على تاريخ المصدر. donc عندك rapporter son témoignage ولا rapporter le témoignage تاع واحد اخر هنا في حاله الشهاده. هذا بالنسبة la question هذايا، OK. تنساش راه يطيح لك غدوه في الباك في le texte d'histoire، راه يطيح لك مهما كانت الشعبة تاعك، وممكن يجيب الخيارات، ممكن يجيب الخيارات، تحتاج هذول مثلا. صح، نروح نشوفوا une autre chose بركا. On verra une autre chose اللي هو la question champ lexical. Champ lexical اش معناتها؟ الحقل الدلالي. C'est ça. Le champ lexical هو الحقل الدلالي. كيفاش يجيك السؤال تاعو؟ Relevé du texte ولا dans le texte. Relevé du texte. العدد الاكثر استعمال هو 4 mots ou expression. ومن بعد كيفاش يجيك؟ Qui renvoie à, regardez, qui renvoie à التي تعود على, qui renvoie à ولا qui renvoie au champ lexical ولا relatif à, relatif à متعلقة ب، يعطيك كلمة قال la guerre، الحرب، d'accord. أول حاجة le respect de la consigne، قال لك ربعة تكتب له ربعة، ما تكتبلوش خمسة ولا ستة ولا سبعة، OK. قال لك ربعة ثاني ماكش متأكد اكتب ربعة، ماك خاسر والو، حاجة راك ماكش راح تدي نقطة، ماكش راح، اكتب ربعة، المهم ما ديباسيش ربعة. وهذو الإجابة يقول لك خرج لي ربعة وثلاثة وزوج، ماذا بك يجوا horizontal vertical، مطة مطة مطة، قال هاك توجد له. إذا كان سؤال زوج، parce que هذو الأسئلة مش بالترتيب، تقريبا 99% le thème راح يجي هو الأول، la visée ما قبل الأخير، يعني تقريبا 99% في خمس باكات ولا ديما كيما هكا، d'accord صح. Donc كي يعطيك هذه، كي يقول لك خرج لي ربع حوايج، تخرج له ربع حوايج. Donc mot هي كلمة، expression هي عبارة. الكلمة كيما la révolution، العبارة هي la révolution، يعني مثلا de l'Algérie ولا algérienne، de l'Algérie ولا algérienne. نعطيك ملاحظة وقت اخرى على هذا ال question. قال مثلا كي يقول لك خرج لي 4 mots ou expressions، اربع كلمات او عبارات، عندك الحرية تخرج في اربع كلمات في اربع عبارات كيما حبيت، d'accord. Évitez اسماء العلم، OK، évitez اسماء العلم، évitez les lieux، évitez les dates، parce que عادة ما يكونوش champ lexical عادة. الا اذا قال لك la guerre de l'Algérie، خرج لي حوايج متعلقه بحرب الجزائر، ساعة يقول لك la guerre، évitez هذوما الصوالح. انت كي تخرج ما تخرجلوش ربعه وتحبس، حاول انك في المسوده تاعك تخرج 10 12 8 اللي طقت عليها، خير ربعه ما يترفضوش. قال مثلا la guerre champ lexical تاعها هو شنو؟ La résistance المقاومه، la révolution les مجاهدين، l'armée الجيش، les armes الاسلحة، هذو هما الكلمات اللي تقدر تخرجهم اذا قال لك la guerre، OK صح. هذا بالنسبة لهذا السؤال، هذا بالنسبة للسؤال هذا. كي يقول لك خرج لي deux mots et deux expressions، deux mots et deux expressions معناتها كلمتين وعبارتين، معناتها لازم يلقى زوج كلمات، لازم يلقى زوج عبارات. هنا parce que امتحان تاع الفرنسية هو بسيط جدا، donc احترام التعليمات تاع التمرين مهم جدا، OK. والورقة تاعك لازم تكون فارقه، اكتب فقط الاجابة الصحيحة ما عدا بعض الحالات درك نشوفوها. صح، هذا بالنسبة la question champ lexical. نروحوا درك les questions directes. Les questions directes veulent dire quoi؟ هما الاسئلة المباشرة، وكما نقولوا فهم السؤال هو نصف الجواب، صح. Donc درك احنا كي نشوفوا les questions directes نشوفوا انواعهم وبعض الافكار المتعلقة بهم. Les questions directes الاسئلة المباشرة في l'anglais حاضرين بقوة، ثلاثة ولا اربعة في الموضوع. في الفرنسي اذا طاح ال max زوج، كيما العلميين والادب بالك عندهم واحد، اللغات عندهم max زوج، max ils ne vont pas dépasser deux questions، OK صح. La question directe معلومة عليه، اول حاجة لازم نعرف est-ce que question totale ولا partielle، اسمها ب l'anglais parce que تعرفوها ب l'anglais. Est-ce que في l'anglais يقولوا WH question معناتها question partielle جاوب عليه directement من النص، OK، ولا oui non question اللي يسموه question totale en français، oui non question. هنا vous êtes obligé de répondre par oui ou non. La question هو حاجة تخلص بعلامة استفهام، d'accord، تخلص بعلامة استفهام، صح. نروح نشوفوا حنايا بعض الافكار على questions directes هنايا. اول حاجة هذو واش راح يكون فيهم؟ عندك qui معناتها من، معناتها هنا راك مضطر انك تجبد له شخص، يا اسم علم كيما مثلا محمد، كيما مثلا جوسم، كيما الاخر، يا ممكن يكون هيئة كيما le gouvernement الحكومة، l'armée، la police، يكون اسم quoi، يكون اسم كيفاش نقولوا مهنة ولا poste هكذا كيما général ولا militant ولا كولونيل ولا soldat جندي، حاجة كيما هكا. وغادي يقول لك à qui، à qui معناتها لمن، à qui معناتها لمن، OK. عندك que و quoi و quel وبكامل اشكالها، que quoi و quel، quel double l ولا quelles ولا lesquelles laquelle، قاعدين معناتها كيما ب l'anglais which، ما هو ولا ما هي ولا ما هم، OK. عندك où معناتها اين، معناتها مضطر انك تجبد له مكان. Quand معناتها متى، معناتها مضطر تجبد له تاريخ، une date. وعندك pourquoi لماذا، ولا pour quelle raison لاي سبب. OK، اللي لقيت هذونك جاوب، لما لقيتش وتقدر علامة استفهام، معناتها راه question، راح تجاوب oui ولا non، و généralement ça sera oui avec la justification bien sûr. نحكوا برك في هذو الاسئله. Donc هنا تتعامل معاهم تقريبا كما اللغة الانجليزيه، في حال اذا كان رصيدك اللغوي محدود. OK صح. هنا اذا كان مثلا نص السؤال هذاك المباشر الاول حتى هو مستبعد، ولا الثاني، اذا كان هو السؤال الثاني ولا السؤال الاول، الاجابة تاعو راح تكون من الفقرة الاولى، بشرط انه الفقرة الاولى تكون شوية طويله، dépasser 5 اسطر. والله هنا معناتها في احتمال 99.99% السؤال الثاني المباشر تجاوب عليه من الفقرة الاولى، le premier paragraphe، d'accord؟ اذا كانت برك فقره طويله، ماشي فيها سطرين ولا سطر ونص، كيما le cas تاع باك 2021 شعبة اداب الفلسفة اللي قلنا يحكي عليها ملكه قايد. OK صح. هنا كيما قلنا تجاوب من سؤاله. صح، كاين طريقه واحدة اخرى، تقرا la phrase نتاعك، تقرا la phrase نتاعك. Pourtant ماشي ديما ناجحه، بصح تقدر تقول بلي راح تهنينا هكذا، خلاص الله غالب tu n'as pas compris la question كذا. معناتها هنايا تروح تقرا la question تاعك هذاك، تحوس على العبارات المشتركه، قال لقيتهم هنايا، معناتها راح تجاوب هنايا. OK صح. ونزيدو نشوفوا عليه ملاحظات واحدة اخرى. هذا السؤال نعطيك شغل. الحالة الثانيه، قادر كي يعطيك une phrase، جملة prise du texte، من النص. قال مثلا بلاصتها هاي هنا، هذه الجملة بلاصتها هنايا، خلاص. هذه الجملة اللي يعطيها لك هاي هنايا في النص، خلاص. ومن بعد يقول لك، يعطيك عليها سؤال، relever ولا قال repérer ولا خرج لي ولا كذا. هنا tu vas dire quoi؟ La réponse راح تكون يا قبلها بشوي يا بعدها بشويه، غير مسميها، خلاص. كي يعطيك جملة ماخوذة من النص ويسقسيك عليها سؤال، كما خرج لي les conséquences، خرج لي la cause، خرج لي مثلا le but، يعني الاجابة تاعك راح تكون قبل سميها. ونعطيك حاجة واحدة اخرى برك، كي تكون هذه الجملة فيها ce ولا cette ولا حتى cet ال masculin ولا ces. Ce، cet معناتها هذا، cette معناتها هذه، و ces معناتها هذونا ولا هؤلاء ولا حاجة كذا. كي يقول لك par exemple، يقول لك ces missions، هذه المهام، من بعد يقول لك، قال مثلا لقيناها هنايا ces missions، هذه المهام، بعد يقول لك de quelles missions parle l'auteur؟ عن اي مهام يتحدث الكاتب؟ راه عطاك جمله. Bien sûr كي يقول لك هذه المهام، معناتها راح حكى قبلها. OK، كيما يقول لك donc these missions، OK، معناتها تروح تقبلها هنايا. OK، معناتها راح حكى عليها، معناتها تروح تحوس juste قبلها بشويه. OK، sinon quelquefois اذا ما لقيتش هذه ce تكون بعدها. OK صح. Une autre chose في les questions directes، يعطيك une phrase. هذه الملاحظة تفكرها parce que c'est fréquent dans le bac، وهذونا les astuces نحكوا عليهم تقدر حتى تطبقهم في le texte argumentatif exhortatif، مع هذا la visée باينة خاطئه. اذا كنت si tu te bases sur le texte argumentatif و exhortatif وحاب تدي عليهم افكار كامله، راهم في la chaîne، parce que الاغلبية حنايا رانا نركزوا على ال texte d'histoire اللي تحت 99.99%، وتقريبا 80 الى 90% من التلاميذ يركزوا عليه. صح، نروح نشوفوا une autre chose، c'est quoi؟ اللي هو كي يعطيك une phrase ويقول لك relever du texte، relever du texte une phrase qui a le même sens، اللي عندها نفس المعنى ولا qui reprend la même idée، عندها نفس الفكرة، ومؤخرا qui le montre، التي تبين ذلك. كي هذيك الجملة تاعك تاعي، حاول انك تفهم. هنا تتعامل معاه في نفس السؤال تاع l'anglais، يقول لك اي فقره ذكرت هذه الفكره، تقول الفقرة الاولى ولا الزوجة ولا الثالثه. En français تروح تخرج له الجملة اللي خلات قال مثلا تعرف بلي في هذيك الفقره، تخرج له الجملة تكتبها له اللي تبدا ب majuscule وتخلص point، d'accord؟ Donc هنايا قال اذا لحقت صح، اذا ما لحقتش هذه الكلمه، الجملة اللي عطاها لك تهزها تكتبها في المسوده وتفتح النص تاعك وتروح تحوس على الكلمه، على الاقل كلمة واحدة مشتركة تلقاها هنا ولا تخرج له هذيك الجمله. قال مثلا كان فيها مثلا les génocides، تروح تحوس على les génocides تكتبها. قال مثلا فيها ennemi اللي عدو، تروح تحوس على ennemi وتكتبها، et ça marche، d'accord؟ هذه كيفاش تعمل مع la question. Question très fréquente وقت اخر، شوف كي يقول لك quelles sont، lesquelles، هذول واش معناها؟ ما هم؟ OK، شنو هما؟ كي يقول لك citer معناتها عدد، d'accord؟ معناتها عدد. ولا كي يقول لك relever du texte، relever. Du texte. Généralement الرقم الاكثر استعمالا 4 ولا 3 ولا 2. يقول لك حاجه، قال مثلا objectif اهداف، قال مثلا conséquences نتائج، قال مثلا اكسيون افعال، et ça marche. المهم ما تعودش حاجة متعلقه بال grammaire، ما يقولكش mot، ما يقولكش خرج لي des expressions. عادة السؤال متعلق بال champ lexical، adjectif صفات، حاجة et ça marche. هذونا ولا des phrases جمل، اللي عادة يكون خرج لي جمل عادة نفس ما. Donc هنايا qu'est-ce que tu vas faire؟ شاك راح دير هنايا؟ Tu cherches et tu vises une énumération. اش معناتها énumération؟ تعداد، وتطبق معاه نفس الطرق اللي حكينا عليهم قبل. يعني اذا كان السؤال الثاني احتمال كبير من الفقرة الاولى. اذا كان مثلا شغل عطاك C و 7 و C وجملة تقبلها. OK، énumération كيفاش تلقى؟ كلمة فاصله، كلمة فاصله، كلمه، اي ولا عبارة فاصله، عبارة فاصله، عبارة فاصله، وجملة فاصله، جملة فاصله. عاد تلقاهم يبدو بنفس الحاجه: 2 2 2، 1 1 1، le، le، la، d'accord؟ تلقى qui، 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 et ça marche. OK، ومن بعد عندك هذه تعداد تاع ثلاثه: كلمة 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 كلمه، عبارة عبارة عباره، جملة جملة جمله. OK، وعندك هذا تاع زوج طول ما تفوق له. وين ما يقول لك d'abord عرف بها بدا لك في التعداد. وين ما يقول لك d'abord عرف بها بدا لك في التعداد. OK، صح. نزيد نشوفوا une autre chose، la dernière chose. اغلب الحوايج واش يقول لك؟ خرج لي les deux textes، خرج لي la cause سبب، خرج لي la conséquence ولا les conséquences النتائج، ولا خرج لي le but الهدف، d'accord؟ هذول عندهم des synonymes. قال la cause ولا raison ولا facteur. Raison دافع، facteur عامل، كيف كيف سبب، conséquence résultat، impact تاثير، effet influence. Effet influence هذا كامل معناتها تاثير، هي نفس النتيجه. But عندك objectif et عندك l'objectif، وعندك ثاني la visée، وعندك اهم كلمة اللي طاحت العام اللي فات intention، الغايه، النيه، الهدف، d'accord؟ هذه بعض الافكار على الاسئلة المباشرة اللي طاحت من نقطة الى نقطتين. ننتقل الان الى السؤال تاع la rubrique et les synonymes، je m'excuse، اللي يتعاود بزاف في الباك، اللي هو la rubrique ولا سؤال خانات. هكذا يعطيك، je suis désolé، يعطيك هنايا ست عبارات ولا ثمان عبارات، يقول لك قسمهم لي ما بين les Algériens و les Français، اللي هي اكثر وحده تعاود. Les Algériens قادر يعطيهم لك بشكل واحد اخر كما les moudjahidines، les combattants، les paysans، ولا مش عارف اي شيء. Les Français، l'armée coloniale، les tortionnaires المعذبين، ça marche، d'accord؟ صح. انا كي يعطيك اول ست كلمات هنا، اول حاجة ماشي طول les Algériens، les Français، بصح هي اكثر وحده تعاود. تقدر تطبق نفس الطرق اللي نتعاملوا معاهم صح. درك هنايا قال مثلا يعطيك le sens. Le sens معناتها المعنى. OK، ما تخسرش وقت parce que التمرين دي بزاف وقت. اذا تعاملت معاه بالمنهجيه الصحيحة راح يدي وقت بزاف، فتعامل بمعنى. قال مثلا يعطيك la police، la police باينة تاع فرنسا. قال انا يعطيك les moudjahidines، باينة تاع الجزائر. Le courage شجاع، باينة تاع الجزائر. الحوايج الزينة كامل تاع الجزائر، الحوايج الشينه و les crimes والجرائم وهذا صح كامل تاع فرنسا، d'accord؟ Autre astuce، شوفوا كي نعطيك انا قال par exemple le verbe، قال le sens اللي هو قلنا المعنى، تستعمل المعنى فجاة تجي. OK، باش تربح وقت، بصح لازم تكون متاكد 1000% parce que ممكن يفتح لك فكرة ولا طريق في ال compte rendu هذا question. Donc هنا le sens هو المعنى، d'accord؟ الحاجه الزوجه هي شنو؟ Le participe passé، كلمات اللي يخلصوا بال accent. صح، كي نعطيك انا tuer فعل ماشي مصرف، exécuter يعدم فعل ماشي مصرف، et torturer يعذب فعل ماشي مصرف à l'infinitif، d'accord؟ Tuer يقتل، exécuter يعدم، torturer يعذب. صح، كي نقول انا tué بال accent معناتها قتل، بلا avoir قبله، ما لازمش يكون avoir قبله، معناتها à ولا en. Exécuter ولا exécuté معناتها يعدم، d'accord؟ Torturé بال e accent معناتها يعذب، d'accord؟ نقدر نزيد ال e على جال féminin، نقدر نزيد ال s على جال pluriel، نقدر نزيد ال s féminin pluriel. Donc هنايا tuer يقتل، tué قتل. شكون اللي قتل؟ عادة جزائري. شكون اللي يقتل؟ فرنساوي. Exécuter يعدم، exécuté يعدم. شكون اللي يعدم؟ فرنساوي، les Français. هنا exécutés، les Algériens اعدموا. Torturer يعذب بين فرنسا، torturé يعذب بين الجزائر. OK، ما تنساوهاش. حاجة الزوجة هي le contexte. Le contexte معناتها السياق. هذا الطريقة تستعملها في 90% من الحالات، 80% des 90% des cas، وين لازم ترجع للنص تحوس على هذوك العبارات. يا راك راح تلقاهم copier coller محطوطين كيما راهم، تلقى modification خفيفة برك. OK. قال par exemple واحد الباك عطاني انا explosion de deux bombes، تفجير قنبلتين. ما نقدرش نعرف انا تاع الجزائر ولا تاع فرنسا، حتى احتمال نقول بلي تاع الجزائر تاع فرنسا. تروح حتى تلقى fait exploser deux bombes، تروح تحوس عليها في النص تلقى مكتوبة كيما راها. OK، qu'est-ce que tu vas faire؟ تقرا le contexte تاعها، تلقى مثلا زهره et سامية، هذه le cas تاع باك 2019، font exploser deux bombes. Donc هنايا مادام زهره وساميه تاع les Algériens، d'accord. قال par exemple diviser Alger en 4 secteurs، يقسم الجزائر على اربعه. OK، هذه diviser Alger en 4 secteurs، تروح تحوس عليها في النص تلقى Massu qui est un général français. ماسو هو اللي دار هذا الشيء. معناتها قال par exemple ratonnade aveugle، يعطيك هذه، تروح تلقى les Européens. في le cas تاع باك 2020، la guérilla، قال لهم عطى لهم ولا dispersion rapide اللي مش مفهومه لاغلب التلاميذ، dispersion rapide et autre chose. المهم تلقى nous، texte كان تاع témoignage، nous معناتها حنايا، حنا اللي درنا هذا الشيء، معناتها تاع الجزائر، d'accord. اذا قال لك contre nous معناتها ضدنا، d'accord، معناتها تاع فرنسا et ça marche. هذه تروح لل contexte وتشوف وحده واحده، ترجع للنص تحوس على هذوك الكلمات وتصنفهم. عادة يتصنفوا بالتساوي، 3 3، 4 4 عاده، ماشي طول، خاصة كي يعطيك les slash هكذا معناتها تتقسم لي. لا لا، صح. نروح نشوفوا درك l'énumération. l'énumération هو التعداد. انت كي يعطيك يقول لك رتب لي حاجه، تروح النص تلقاهم دايرين نقاط وفواصل، معناتها هذو الكلمات لقيتهم في نقاط وفواصل، d'accord. معناتها الرسمي، الرسمي قال تلقى زوج مع بعضهم ولا ثلاثة مع بعضهم، الرسمي هذول يتصنفوا مع بعضهم، يا les Algériens، les Français، حوايج وقت اخرين. قال les conséquences، le but، ولا les causes، les conséquences، قال les moyens et le but، الوسائل والاهداف، قال par exemple les intentions et les actions، النوايا والافعال، d'accord. كي تروح تلقاهم في النص تلقاهم مثلا ثلاثة ولا زوج مع بعضهم، لازم يتصنفوا مع بعضهم. l'énumération اش معناتها؟ اذا كانت هذه positif هذه كانت positif، اذا كانت هذه تاع des Algériens هذا كان des Algériens، اذا كان هذا but كامل deux buts، اذا كانت هذه حاجة négative كامل حوايج négatifs، d'accord. l'énumération اللي حاجة تتكرر بزاف في المواضيع تاع البكالوريا تاع الفرنسيه. la ressemblance، التشابه. التشابه هنايا كيفاش؟ يعطيك تا مثلا ثلاثة افعال مش مصرفه وثلاثة participe passé اللي يخلص بال e accent ولا e accent s، معناتها هذوك ثلاثة وحدهم وهذوك ثلاثة وحدهم، ملي تفهم وحده معناتها صنفتهم كامل. OK، ثاني كي يعطيك مثلا جمل فيهم des verbes وجمل فيهم اسمين، جمل اسميه وجمل فعليه. OK، قال مثلا كامل يبداو ب des verbes يخلصوا e r، i r، o i r، d'accord، معناتها تصنفوا مع بعضهم والاسماء تصنفوا مع بعضها. والثانية هي c'est quoi؟ avant après. avant après هذه معناتها قبل وبعد، ولا يقول لك avant et durant. avant et durant معناتها خلال. هنايا تروح للنص تاعك، تروح تحوس على العبارات، قال عبارة تلقى هنا وعبارة تلقى هنا وعبارة تلقى هنا، عبارة هنا وعبارة هنا وعبارة هنا. ثلاثة الاولى راح يكونوا avant، ثلاثة الاولى راح يكونوا après ولا durant، parce que ال texte تاعي تبع ordre chronologique. معناتها ordre chronologique تسلسل زمني للاحداث، صح. نروحوا درك نشوفوا les synonymes. les synonymes هما المرادفات. في l'anglais يعطيني يقول لك روح حير فيها من النص، خرج من الفقرة الاولى ولا الزوجة ولا الثالثه. نفس الشيء بالنسبة للغة الاجنبية الثالثه. en français ce n'est pas le cas. مرة واحدة قال لي relevé du texte، بصح مرة واحدة باك 2017 الدورة الاستثنائيه. من غيرها الطريقة المتكررة ولا المتداولة ب 99% هي يعطيني عباره، d'accord، ويقول لي veut dire تعني ولا signifie، يعطيني ثلاث خيارات، كالعادة يقول لي recopier la bonne réponse، اختار الاجابة الصحيحه. صح، يعطيني ثلاث خيارات. نعطيك واحد l'astuce انا سريع، 99% تقدر تطبقوا في ال texte argumentatif، texte exhortatif، درجه اقل في ال texte d'histoire. صح، اذا لقيت وحده positif، وحده positif، وحده négatif، خير négatif. اذا لقيت وحده négatif، وحده négatif، وحده positif، خير positif، d'accord. اذا لقيت كيما نقولوا وحده positif، وحده ما هي positif ما هي négatif، وحده négatif، d'accord، هذه غلطه. معناتها ما بين هذه وهذه تحاول انك تفهم الجمله. عادة يعطيني مش بصح تحاول تفهمها منين ذاك هي تعطيك la clé. خلاص، قال هذا يعطيك la résistance ومن بعد يعطيك défense. la défense دفاع ولا résistance كيف كيف. OK، صح. انا قال مثلا نعطيك مثال ونعطيك astuce وحده اخرى. شوف كم الكلمات اللي يبداو بال d accent، الاغلبية تاع الكلمات اللي يبداو بال préfixe d accent اغلبهم كلمات سلبيه. كم الكلمات اللي يبداو m accent ولا نبداو i m اغلبهم كلمات سلبيه. كم الكلمات اللي يبداو بال n e accent اغلبهم كلمات سلبيه. كم الكلمات اللي يبداو بال mal اغلبهم سلبيين. كم الكلمات اللي يبداو بال dys اغلبهم سلبيين. كم الكلمات اللي يبداو بال i l il اغلبهم سلبيين، حتى نادرين في اللغة الفرنسيه، اغلبهم سلبيين، وخاصة خاصة m e accent، d'accord. وين ما يقول لك le mot trop. في ال texte argumentatif exhortatif معناتها افراط مفرط، d'accord، معناتها ديما négatif. صح، نديروا الاستثناءات هنايا كيما des accents، عندك ياسر استثناءات كيما défendre. défendre معناتها يدافع، هي كلمة معنى تاعها ايجابي. développer معناتها يطور، معنى تاعها ايجابي. قال مثلا déterminer يحدد، ما هو ايجابي ما هو سلبي، بصح كي يقول لك la détermination معناتها العزيمه. décision قرار، ما هو ايجابي ما هو سلبي، بصح كي يعطيك كلمة تاع décisive، décisif معناتها حاجة حاسمه. OK، IN IM، je m'excuse، IN ما تريسكيش معها كامله، IN ما تريسكيش معها كامل. OK، IN. donc هنايا كي يعطيك زعما في ال IN واش راك راح تلقى les exceptions important معناتها مهم، هاي كلمة ايجابيه. عندك immortel، immortel معناتها ما يموتش، خالد. OK، معناتها كلمة ايجابيه. NE accent كاستثناء معروف. nécessaire حاجة ضروريه. mal تقريبا ما كانش استثناءات. dis كيما نقولوا disponible متوفر. كي نعطيك كلمة تشبه لها شويه، indispensable لا يمكن الاستغناء عنه، indispensable. الاخرى indisponible غير متوفر، disponible معناتها متوفر. IL IR ME accent تقريبا ما كانش استثناءات. OK، نعطيك مثال انا، قال مثلا باك تاع 2020، قال لهم on imagine le colonel عميروش si invincible ولا حاجه، ها عطاهم si invulnérable، وقال لهم ايش معناها؟ بعد on imagine le colonel عميروش si fragile، fragile معناتها ضعيف. on imagine le colonel عميروش si impuissant. بعد عطاني التالية si invincible. صح، هنا fragile هش ضعيف كلمة سلبيه، impuissant كلمة سلبيه، تبقى لي هذه كلمة ايجابيه، معناتها هي الاجابة الصحيحه، d'accord. صح، نعطيك truc وقت اخرى، ديما مثلا كي ما تقدرش تطبق positif négatif، حاول انك ترجع النص وتقرا le contexte، معناتها paragraphe كاملة تاع الجملة اللي قال لك اشرحها لي ولا العبارة اللي قال لك اشرحها لي، راح تدي فكره. الحاجة الاخرى ثاني، قال مثلا كي يعطيك ثلاث خيارات، حاجة يعطيك كلمة يقول لك اشرحها لي، يعطيك ثلاث خيارات. OK، هذوك من هذوك ثلاث خيارات تلقى قال تلقى مثلا تلقى مثلا كلمة متكررة هنايا، اعرف بلي هذاك c'est un piège. عادة اللي يديروها في الباك شغل باش تروح طول تاتيريك هذيك la réponse وتكون غلطه. هما ديما يديروها في الباك هكذا، on sait pas، ديما في الباك هكذا، كيما العام اللي فات تحت وقيله lettré illettré، d'accord. واذا عطاك هذا النفي تاع ne que ليس الا، d'accord، ولا n apostrophe q apostrophe ولا ne q apostrophe ولا l'essentiel، هذه معناتها ليس الا. قال مثلا كي نقول il ne mange que de pommes معناتها ياكل غير في التفاح، هنا تدل على القله، d'accord، تدل على حاجة كيما peu، un peu، شويه، d'accord، ماشي تدل على الوفره، ماشي tous، ماشي toutes، mais تدل على القله. OK، هذا بالنسبة للسؤال تاع ال synonymes. نروحوا دركا la question على اللمسات الختاميه، نروحوا la question تاع les substituts. للرسمي راح يجي قدوة في الباك، سواء في الموضوع الاول سواء في الموضوع الثاني ولا في زوج، أربعة، زوج، ثلاثة ضمائر. OK، ويعطيك في صح. أول حاجة نتفاهموا فيها في les pronoms، على واش يرجعوا les pronoms هذونا. أول حاجة اللي راح نتفاهموا عليها هي شنو هي؟ يعطيك تا il، لازمني انا نحدد deux facteurs، زوج حوايج: est-ce que الكلمة تاعي singulier معناتها مفرد ولا pluriel جمع، ولا est-ce que le mot تاعي هذه اللي عطاها لي est-ce que هي féminin ولا masculin، خاصة في singulier. ياك يعطيني il ويعطيني elle ويعطيني les، d'accord. انا ديما 99.99% نرجع لور il، نروح نحوس على كلمة تبدا ب le ولا بال un. في حاله ما اذا لقيت جوج احتمالات، اقرا le contexte اللي بعده، d'accord، اقرا السياق اللي بعده باش تعرف شكون هي الكلمة الاولى ولا الزوجه. elle تروح ترجع لور تحوس على كلمة فيها la ولا une. les ارجع لور حوس على كلمة فيها les ولا des ولا على الاقل تخلص بال s. OK، صح. بالنسبة les pronoms، OK، بالنسبة les pronoms هنا باش نديرو قاعده، اي ضمير يخلص بال s ولا بال x راح يرجع لك در على pluriel، d'accord، sauf ما عدا عندي leur ما فيه لا s لا x، بصح يرجع لي علاش؟ على pluriel. pluriel اش معناتها؟ جمع، حاجة تخلص بال s. ses، SES، ترجع لي على واش؟ على singulier، OK، مفرد. حتى كي نقولوا حنا sa و son ses، ديما اغلب الطلبة عندهم بلي هذا يرجع على féminin وهذا masculin وهذا pluriel. non، في ثلاثة يرجع على singulier. ما نقدرش نعرف est-ce que. Féminin ولا pluriel على حسب السياق, d'accord. الحاجة الاخرى اللي راح نشوفوها, c'est quoi? الحاجة الاخرى اللي راح نشوفوها اللي هي انه اي كلمة فيها double l ولا double t راح ترجع ل féminin. قدر عندك les pronoms relatifs qui, que, dont et où, معناتها الذي والتي والذين، وهذه بركين ديما ترجع الكلمة او العبارة التي قبلها او الاقرب، ما عدا كي يقول لك مثلا محمد qui، qui الاولى على واش ترجع؟ لمحمد. مثلا révise ses leçons، يراجع دروسه، et qui والذي va avoir une bonne note، ان شاء الله راح يدي نقطة زين. Qui هذه كي تلقى قبلها et ولا فاصلة راح ترجع الكلمة اللي ترجع لها qui الاولى, OK. ومن بعد عندك le pronom y. Le pronom y هذايا يرجع على un lieu، مكان، ولا ارجع اللور وحوس على كلمة تكون مسبوقة ب à ولا au ولا aux، يا ترجع لي على مكان يا ترجع الكلمة المسبوقه بواحد من هذونا les prépositions. بالنسبة le pronom en، ارجع اللور حوس على الكلمة اللي تجي بعد de ولا du ولا des, d'accord, ولا حتى d apostrophe. بالنسبة كي يعطيك ces ويعطيك هذه، قال مثلا ces objectifs، هذه الاهداف، ces قال من ces problèmes، هذه المشاكل، ارجع اللور حوس له على تعداد, OK، كلمة فاصلة كلمة فاصله. تقريبا هذو هم. Je و nous ما تنساش في texte d'histoire، je ترجع على l'auteur، اذا كانت ما بين اقواس ترجع على الشاهد, OK. Nous ترجع على l'auteur، حاجة l'auteur et ses amis ولا ses compagnons، الكاتب وجماعته، ولا اذا كانت مش texte témoignage بالك يقصد فيها les Algériens، الجزائريين, d'accord. والضمائر الاخرين على حساب الموقع. هذا هما الضمائر الاكثر تكرارا كيما شفنا l'astuce تاعهم، الحيلة تاعهم من ذاك تكون سؤال مجاني. فكرتني واحد الملاحظة فقط باش ما ننساوهاش، ان هذا ال question ولا يجي صعيب. قال مثلا كي يعطيك تايا elle، ترجع اللور تلقى la révolution، تقول ايه هذا ما كان كاحتمال واحد مثلا، تقول حالي هاني جبتها، صح تلقى تايا la révolution de l'Algérie نتاع، هنا في الحالة اديهم في زوج، اكتب له la révolution de l'Algérie. ثاني تلقى du، اديها ثانية de ولا du، معناتها الكلمة تاعك بعدها de ولا du، دي كامل العباره, d'accord، ولا اللي قبلها ثاني. وهنا يعطيك قال مثلا les، يعطيك ضمير les ويقول لك على واش يرجع، ترجع له تلقى مثلا les leaders، تقول حالي يعني لقيتها facilement، بعد لا لا les leaders algériens، واش راك لقيت كلمة بال s وكلمه بال s، ديهم في زوج. كان تكتب له les leaders وحدهم مش راح يحسبها، لازم تديهم في زوج مع parce que متابعين بعضهم، ماشي القادة برك، القادة الجزائريين هنا، ماشي la révolution برك، الثورة نتاع الجزائر, d'accord, et ainsi de suite. هذول اغلب الملاحظات السريع بالنسبة للتلميذ اللي ما عندوش فكرة على les pronoms, les substituts، كيفاش نتعامل معاه. صح، نروحوا درك نشوفوا les autres questions في partie واحدة اخرى نكتبوهم. Donc نكملوا دركا، ما قعدناش، نكملوا مع الاسئلة اللي نقدروا نقولوا rares dans le bac un peu, d'accord. Donc هنا اول حاجة vrai ou faux. Vrai ou faux، عندي ملاحظة كي يقول لك recopier les phrases ci-dessous puis répondez par vrai ou faux، اعد كتابه الجمل ثم جاوب صحيح ولا خطا. عادي كنت تكتب true ولا false ولا parce que هذاك كان اللي ما يقبلوهاش. كي يقول لك اعد كتابه الجمل، recopier les phrases ولا les propositions ci-dessous، هنا لازم تكتبهم، لازم عليك تكتبهم, OK، وتكتب في اطار vrai ولا faux. اذا ما قالكش عطاك ال A وال B وال C، répondez par vrai faux، ما تكتبهمش, OK. Vrai faux، النتيجة نعطيها لك، مش لازم تفهم الجملة حرفيا. في اغلب الاوقات، في اغلب les bacs، مش لازم تفهم الجملة حرفيا باش انت تجاوب على ال vrai faux. افهم ثلاث كلمات اربعة هذوكا، parce que مثلا اذا كانوا عباد زينين يحكي عليهم بطريقة زينه، اذا كانوا عباد شينين يحكي عليهم بطريقة شينه. كان عندك ال avant وال après، عندك النفي ثاني, OK، النفي غالبا faux، وعندك les dates تلعب لك بهم. هذول هما comparer في قرضك في ال texte، هما افكار تستغلهم في le compte rendu. سؤال واحد اخر: à quelle occasion le texte a-t-il été écrit? باي مناسبة كتب النص؟ À quelle occasion le texte a-t-il été écrit? هنا بطبيعة الحال تشوف la date de la source. مثلا اذا كان يحكي على 8 ماي تلقى التاريخ 8 ماي، 6 ماي، 7 ماي. اذا كان مثلا يحكي على المظاهرات 17 اكتوبر تلقى التاريخ 17 ولا 15 ولا 16 اكتوبر. ولا تلقى مثلا في البديه يقول لك à l'occasion de، بمناسبة كذا، في البديه ولا في le chapeau. خلاص، ال justification تكون la date de la source ولا هذيك الهضرة تلقى. ولا يقول لك 60 ans se sont passés، 70 عام ولا 60 عام فاتوا على هذاك الحدث, OK. صح، نروح نشوفوا relevez du texte 4 mots expressions. يجي في بالك ديما champ lexical، استخرج من النص اربع كلمات عبارات, d'accord. يجي في بالك هنايا ال champ lexical, mais non، يقول لك زعما des mots qui décrivent. Décrivent اش معناتها؟ تصف. D'accord? قادر يقول لك حتى des adjectifs تصف كان هذيك حاجه. هنايا قادر تلقاهم sous forme d'une énumération منين داك، بصح مش طول. Qui désigne تجسد. هنايا تروح تحوسوا على les substituts lexicaux et grammaticaux. نعطيك مثال على السريع عليه. العام اللي فات كنا نحكي على واحد السيد qui a été guillotiné ب le accent، تما عدمو بالمقصله، فرنساوي معناتها عبد زين، قتلته فرنسا، donc عبد زين. OK صح. هنا qu'est-ce que tu vas faire? سيد اسمه Fernand Yvetot. اول حاجه تروح تجبد ضمائر، قال مثلا il ولا مثلا je اذا هضر من ال témoignage تاعو، ولا le ولا اي حاجه. ثاني سماه le seul Européen، الاوروبي الوحيد، سماه l'anticolonialiste، ضد الاستعمار. قال ثاني مثلا باك تاع 2016 طرح السؤال، كان يحكي على grève de 8 jours، اضراب 8 ايام تاع les commerçants. قلنا مرشح نوعا ما في ال bac. OK، حتى ما يهمناش الترشيحات، يهمنا انه رايحين حنايا comment dirais-je، اش رايحين نقولوا، اللي تهمنا انني نعرف نتعامل مع الاسئله. اللي تهمني اني نعرف نتعامل مع الاسئله، واني حاولت اني نغطي كامل الاسئله. على الاقل، على الاقل، على الاقل تلميذ ضعيف يدي 10 ولا 11 ولا 12. OK، التلميذ هذاك اللي كان يحوس قال ولي نعطيك بها بعد ما ترجع la vidéo، تحفظ le compte rendu اللي راح تلقاه في ال description، وصف زين ياسر قايتينا، راح تدي la note اللي تطمح ولا اكثر ان شاء الله باذن الله وبتوفيق من الله سبحانه وتعالى. صح، donc هنا قلنا هذا تاع désigne تجسد، طحت في la grève، قال خرج les deux mots qui désignent la grève. هنا تروح ثاني تتعامل مع هذوك الكلمات، les déterminants ce، cette et ces. D'accord? Parce que علاش قال لي ce jour هذا اليوم، ce défi هذا التحدي. D'accord? Et ça marche. شوفوا سؤال واحد اخر. Mettez en ordre les phrases selon leur apparition dans le texte ولا selon l'ordre chronologique. اعد ترتيب ولا ضع في الترتيب les phrases هذونا selon leur apparition dans le texte، حسب ظهورهم في النص ولا حسب تسلسل زمني الاحداث. راح يعطيك 4 phrases A و B و C و D. D'accord? ومن بعد تروح تحوس عليهم في النص نتايا، تروح تحوس عليهم في النص. D'accord? قال مثلا جمله A تقراها، analysيها، راه تشبه، يعطيها لك، تلقى copier coller، تلقى ثلاث كلمات، اربع كلمات يشبهوا لبعضهم قاعدين. اقرا الجمله تاعك زين في زين، حوس على الكلمات المشتركه في النص، اكتبها في المسوده وروح في النص. قال مثلا A تلقاه هنا، قال مثلا تقرا ال B تلقاه هنا، تروح تقرا ال C تلقاه هنايا، وتقرا ال D هنايا. ايش معناتها؟ معناتها الاولى هي ال C، تكتبها له هاك كيما انا دايرين، ومن بعد D تكتبها له هي الزوجه، ومن بعد عندك ال A هي الثالثه، ومن بعد عندك ربعه، 3 4 1 2 ولا اس ام. عندك سؤال وقت اخر اللي هو صراحه هو نقروا فيه ياسر، وعلى انه درس بزاف. تخيلوا طاح العام اللي فات، طاح في texte d'histoire ولا من 2016 حتى العام اللي فات طاح deux fois، deux fois seulement. OK، سامحني، تعلموا بابسط طريقه ممكنه. L'auteur est subjectif معناها présent حاضر، معناتها il s'implique، il se manifeste، كاع كيف كيف. يقول لك justifier، ولا هو ديما subjectif، jamais يسقسيك هاد la question يكون objectif غائب، ديما subjectif. راح يقول لك relever 4 indices qui le montrent، استخرج اربع جمل ولا اربع علامات اللي تبين. Donc هنا واش راح تخرج تاعي؟ راح viser les pronoms. نحن نعطيك ثلاثه ببساطه قاعدين. عندك الاولى هي le pronom je، je et nous، برك ما يكونش تاع témoignage ما بين اقواس. صح، je شنو اللي تابع ليه؟ Les pronoms de la première personne ma، mon، mes تاع الملكيه، moi et me et m apostrophe. عندك nous اش تابع ليها؟ عندك notre، nos. هذه الحاجه الاولى وين تلقى مخرجهم. الحاجه الزوجه le lexique mélioratif péjoratif، ولا حنا نقولوا les mots positifs négatifs، الكلمات الايجابيه السلبيه اللي تبين est-ce que هذيك الحاجه شينه ولا هذيك حاجه زينه، courageux، brave، criminel، حاجه كيما. وعندك الحاجه التاليه c'est quoi? Les adverbes. Les adverbes هما اغلب الكلمات اللي يكونوا يخلصوا بال m e n t، rapidement، courageusement، miraculeusement، تكونش برك قبلهم le ولا un ولا sans، ما يكونش قبلهم هذا برك. OK، هذه كيفاش برا subjectivité. واش لقيت له خرج له برك، ما تعرفش تخرج له حاجه deux fois. قال je ما تخرجهالوش deux fois، pourtant تكون مذكوره في النص زوج مرات. هذه خمسه اسئله على السريع، ابسط طريقه ممكنه. رانا شفناهم بحال نزيدو نشوفوا la question de réflexion وبعض النصائح le compte rendu. صح، نكملوا le dernier étape، la dernière question، la question de réflexion، 2 points، كامل الشعب. OK، donc هنا راح يعطيك سؤال متعلق بموضوع النص وين يطلب رايك الشخصي ولا حاجه كيما على حسب السؤال. OK، اول حاجه قبل شفنا les questions oui ou non، oui non question et les questions totales et partielles تاع WH question، yes no question mais en français. Donc quelquefois يعطيك سؤال وين يقول لك pensez-vous، هل تعتقد، do you think. Alors ici vous êtes obligé de répondre par oui ou non. OK، لازم تجاوب oui ولا non. عادة راك راح تجاوب oui ولا. Quelquefois يقول لك êtes-vous d'accord؟ Êtes-vous d'accord اش معناتها؟ هل انت موافق؟ تقول oui. من بعد تكتب له oui، بعد تزيد له هذه je suis d'accord، انا موافق، بعد دير فاصله وتكمل. OK، la question هذايا، واذا قال مثلا pourquoi ولا pour quelle raison، لازم نذكر parce que. صح، انايا واش راني درت لهنايا؟ Une méthode pour les élèves faibles، d'accord، تلاميذ ضعاف، parce que التلاميذ الممتازين اللي يقدروا يعبروا وحدهم. خلاص، هذا واش يحتاج ملاحظات. اكتب verbe d'opinion تاعك، je pense que، je trouve vraiment que. اذا قال لك oui non question، لازم تجاوب oui. اذا قال لك êtes-vous d'accord، تقول له je suis d'accord. ومن بعد راك على بالي بلي تهني روحك facilement. كاع راح يقول لك اعطيني رايك شخصي في سطرين ولا ثلاثه، عليه زوج نقاط. حنا نتعلموا على الاقل اذا كنا تلاميذ كيما نقولوا، اذا كنا la base، اذا كنا كيما نقولوا بالدرجه حطبه كاع ما نعرف نكتب والو، هاي الطريقه تجيب لك على الاقل نص العلامه، وفي بعض الحالات تجيب لك العلامه الكامله. OK، صح. Donc هنا واش راح تقول؟ راح تعطيك سؤال متعلق بواش هذا راح يكون سؤال تالي رسمي 1000%. اذا ما طاحش غير اخرج من الموضوع، على ضمانتي، على ضمان جميع الاساتذه، راح يطيح هذا question على جوج نقاط كامل الشعب. يعطيك سؤال متعلق بموضوع النص ولا موضوع النص بحد ذاته. OK، هنا واش راح تكتب؟ اول حاجه نعطيك صفات bagage متعلقه بال texte d'histoire وحتى ال texte argumentatif وال texte exhortatif. نعطيك صفات ايجابيه، صفات سلبيه، وصفات تحكي على personnage، des régions ولا حاجه كيما هكا. Donc بالنسبه للصفات الايجابيه، واش راح نقولوا؟ Important، مهم، nécessaire، انا déjà حكينا عليها، ضروري، et décisif، حاسم، décisif. OK، بالنسبه للصفات السلبيه اللي تحكي على الاستعمار: barbare، sauvage، barbare همجي، sauvage ثاني وحشي، et raciste. Raciste, ça veut dire quoi؟ عنصري. Des صفات تحكي على personnage: courageux، homme de principe، ولا homme رجل ولا femme، ما تنساش ديرها pluriel اذا كان تحكي على مجموعه، de principe et de valeur، تاع قيم ومبادئ. صح، retournons à la question. انا واش راح تكتب له؟ Oui ولا non ولا je suis d'accord. اذا قال لك êtes-vous d'accord، واش تقول له انت؟ هذه بالنسبه للتلاميذ اللي ناقصين تماما. انا عطيتك je trouve vraiment que في بلاصه je pense que، parce que je trouve vraiment que اش تحقق ان تجي في بلاصه ال oui، je m'excuse. ومن بعد تكتب له le thème تاع la question، موضوع السؤال، في كلمه ولا زوج ولا ثلاثه. قال مثلا le rôle des étudiants، دور التلاميذ، les étudiants في رواحهم، les femmes algériennes، la torture، التعذيب، et ça marche. تكتب له موضوع النص. اذا سقساك pourquoi ولا pour quelle raison، لاي سبب، ماذا بيك تكتب له هذه pour quelle raison. واش راك راح تكتب له نتايا؟ La raison est que le thème، اعتقد ان، اجد حقا ان السبب هو انه، تكتب الموضوع تاعك، ومن بعد تكتب est ولا sont، هذه مفرد، هذه جمع، singulier، pluriel، على حساب le thème اللي كتبته لهنا ولا هنايا. وتكتب ثلاث صفات على حسب ال situation، يا ايجابيه يا سلبيه، تاع personnage، تخلط بيناتهم، يا على حسب مستواك. Tu vas s'inspirer ou bien t'inspirer de la question. OK، تقدر تزيد pour، من اجل واش، وتقدر تزيد exemple، on a l'exemple de، تمد مثال مذكور من النص الاخر. Évitez le copier-coller، parce que هنا تحرق روحك وما تتحصلش اجابه. Ne dépassez pas les trois lignes. اجابه يقول 2 à 3 lignes، ما ديباسيهاش s'il vous plaît. Même تقدر تكتب 10 سطور، اكتب ثلاثه برك. سنعطيك مثال. قال مثلا، نشوفوا تاع الباك تاع 2023، يقول que pensez-vous، ماذا تعتقد حول l'engagement des étudiants؟ واش تقول له انت؟ ما تقولوش oui ولا non، ما تقولوش je suis d'accord، parce que تبدا طون je trouve vraiment que l'engagement des étudiants ولا le rôle des étudiants هو le thème تاعي، est ولا était، تقدر حتى تصرفها في ال passé احسن، était هكذا ولا étaient بالجمع IENT، كان important، nécessaire et décisif، كان مهم، ضروري وحاسم pour l'indépendance de l'Algérie. تكتبوا لنا l'exemple، بعض الطلبه اللي ذكرهم في ال texte هذاك. OK، et ça marche. هاد الطريقه تقدر تطبقها على بزاف ناس، بزاف امثله، بزاف. لا تقدر حتى تروفورمولي la question، ça dépend. Mais هاد الطريقه للتلاميذ المتوسطين وللتلاميذ الضعفاء اللي حاب ينافيغي هنا، هذا غير راجعها على ضمانتي انا. Donc merci beaucoup beaucoup. تقعدنا برك de le compte rendu، نحطوه في ال lien في description، في le premier commentaire راح يكون نثبتوه. وان شاء الله، ان شاء الله ربي يوفقكم كامل كامل، وان شاء الله هذه المراجعه اللي انا حطيناها راح تساعدكم بزاف بزاف. ما تستقلقوش. النصائح التاليه: اذا جاك sujet سهل ما تتحمسش باش ما تروحلكش الاخطاء بسهوله. اذا جاك sujet صعيب، ان شاء الله ما يجيكم صعيب، صح في حاله ما اذا، عادي، calmer روحك، والله قد تقدر تجاوب على اغلبية تاع الاسئله. وراني عطيت لك اربع اسئلة ولا خمس اسئلة مع تحفظ compte rendu، يعني حطوا بطريقة خرافيه، اغلب الاخطاء اللي تطيح. OK، يعني حاط فيديو تاع 19 دقيقة ولا 20 دقيقه، صدقني راك راح تدي فوق 12 13 اذا كنت متوسط هذه. OK، معناتها اذا طاح صعيب، وحده وحده découvrir، عافر النص كيما كل منين ذاك يبان صعيب، بصح كي تعافرو يبان يجي ساهل. OK، donc هذه هي النصائح. اذا كنت intéressé ب le texte argumentatif، le texte exhortatif، راك تلقى عليهم des vidéos في la chaîne تاعي، راك تلقاهم هما les plus récents، هما جدد كاعتينا. بالتوفيق كامل كامل كامل، ربي يحفظكم كامل كامل، بالتوفيق ان شاء الله، وان شاء الله نتلاقاو معكم كامل وين تكونوا ان شاء الله فرحانين. وصدقوني صدقوني صدقوني، قاد المراجعة راح تلقى quelque part في اليوتيوب، عطيتك les questions اللي يطيحوا في ال bac. OK، اذا كنت ثاني intéressé، parce que ما نقريش ال vocab، ما نقريش la grammaire وما نقريش la conjugaison، parce que علاش؟ اذا طحت عليها نقطة واحدة، إذا كنت intéressé بها وحاب تكمل الآخر، راك تقدر تلقاها في اليوتيوب نتاعي ثاني راني دايرها. OK، هذه مراجعة تاع ال sujet تاع الباك كيفاش يجيك إن شاء الله غدوة في الآخر مع le compte rendu bien sûr. سلام، bon courage demain، شرفونا كامل وراكم قدها.